اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه منوي. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقه عمل بندانه بناتي بفكره سهله وبسيطه وان شاء الله تعجبكم. هستخدم ابره رقم 2 مللي وهطبق معاكم بخيط النول الفرنساوي، لكن انتوا طبعا تستخدموا خيط القطن او الخيط الصوف على قطن او الخيط الصوف، مفيش مشكله. هنبدا نشتغل. هبدا اعمل 12 سلسله. بسم الله. هعمل عقده وبعد كده هشتغل 12 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ال 12 سلسلة هرتفع 4 سلاسل. 1 2 3 4. هعد 1 2 3 4 وهروح للغرزة رقم 5 من تحت وهشتغل فيها غرزة حشو. تاني هشتغل 4 سلاسل. 1 2 3 4. هفوت سلسلة من تحت وهروح للسلسلة اللي بعدها وهشتغل غرزة حشو. تاني هكرر 4 سلسلة. 1 2 3 4. بفوت سلسلة من تحت واشتغل في التانية غرزة حشو، وبفضل اكرر 1 2 3 4. هسيب سلسلة من تحت وهروح للي بعدها وهشغل غرزة حشو، وهكذا لغاية ما اخلص السطر بتاعي. 1 2 3 4. هنسيب سلسلة ونروح للسلسلة التانية. 1 2 3 4. هسيب سلسلة واروح لاخر سلسلة موجودة معايا بالشكل ده. دلوقتي بقى معايا 6 فراغات. 1 2 3 4 5 6، بس هو الاولاني مش باين شوية، بس مع الشغل هيبان معانا. هرتفع تاني 4 سلسلة. 1 2 3 4. هلف الشغل بتاعي بالشكل دوت وهاجي هنا عند الفراغ الاول في نصه بالظبط هشغل غرزة حشو. تاني 1 2 3 4 ونيجي في نص الفراغ اللي بعده ونشغل غرزة حشو. يبدأ الفراغات معانا اللي تحت هتبان، ودي اسمها غرزة الشبكة. 1 2 3 4 وهنروح في نص الفراغ اللي بعده ونشغل غرزة حشو. تاني 1 2 3 4 وهروح الفراغ اللي بعده هشغل غرزة حشو. تاني هكرر 1 2 3 4 ونروح للنص بتاع الفراغ اللي بعده واشغل غرزة حشو. 1 2 3 4 واخر فراغ عندي هروح اشغل في المنتصف عنده غرزة حشو. نعد الفراغات بتاعتنا. 1 2 3 4 5 6. تاني هكرر هرتفع 1 2 3 4. هلف الشغل بتاعي وهاجي في نص الغرزة الاولى في الفراغ واعمل غرزة حشو. زي ما انتوا شايفين بتبدأ الغرزة بتاعتي تبان بشكل اوضح. تاني 1 2 3 4. كل ما هنرتفع بسطور هتبان الغرزة بتاعتنا زي ما احنا شايفين قد ايه شكلها جميل وشيك. ممكن نعمل الارتفاع اللي احنا حابينه او العرض اللي احنا حابينه. 2 3 4. 1 2 3 4 ونروح للمنتصف في الفراغ واشغل غرزة حشو. تاني اكرر 1 2 3 4 وهروح للفراغ اشغل في نصه غرزة حشو. 1 2 3 4 واخر فراغ عندي اهو الصغنطط ده عشان بيبقى في البداية ما بيبقاش باين هشغل غرزة حشو وهكرر تاني. هفضل اكرر العملية دي لغاية ما اوصل للدوران بتاع البندانة بتاعتي المقاس اللي انا محدداه سواء للاطفال او للكبار. 4 سلسلة والف الشغل بتاعي واروح لاول غرزة اشتغل في نصها غرزة حشو. بصوا زي ما انتوا شايفين كل ما بنرتفع كل ما بتبان الغرزة بتاعتنا.
افضل طبعا ارتفع ارتفع لغايه ما اوصل للدوران. هو دوت عامه البندانه بتاعتي بتكون بالشكل دوت، بالشكل دوت. ده الطول بتاع عرضها. الطول طبعا بيكون حسب مقاس دوران الراس بتاعتنا. هكمل لغايه ما اوصل للدوران اللي انا حباه وبعد كده هرجع له. رجعت لكم تاني دوت البندانه بتاعتنا بعد ما اشتغلت طبعا مجموعه من الاسطر بتاعتنا. وطبعا زي ما اتفقنا احنا هنشتغل الطول بتاعها عشان بعد كده لما نيجي نطبقها كده تكون هي مقاس دوران الراس. وناخد بالنا ان الغرزه دي مطاطه، يعني نحاول نقلل من العدد او المقاس بتاع دوران الراس حوالي 2 سنتي او 3 سنتي حسب ما انتوا شايفين الحجم بتاعها مع لبس الطفل او معانا احنا نفسينا. يعني هي عامه تنفع لكل الاعمار زي ما اتفقنا. بالشكل دوت بخلصها وبعد كده بالابره وبالخيط بخيط الطرفين في بعض من هنا زي ما احنا شايفين. بيكون ده شكلها. وبعمل لها وردة او فيونكة او طبعا الديكور اللي انتوا حابينه اعملوه. انا عملت لها ورقة متعددة الطبقات، هي كانت طبقة واحدة بس، وبعد كده ركبت لها الطبقة التانية كانت اللي هي فروع الشجر بتاعتها. وعندكم طبعا الفيديو بتاع الورد متعدد الطبقات، والوردة اللي هي بتكون متركب فيها كمان اوراق الشجر الخاصة بيها. دي كانت فكرتنا النهاردة. اتمنى يا رب تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد منه.